السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، متابعي قناة كورة سبورت، أهلا وسهلا بكم في كل مكان. فيديو جديد وأخبار جديدة عن النادي الأهلي، أخبار جديدة عن نادي الزمالك، أخبار جديدة عن الاتحاد المصري لكرة القدم. لكن في البداية ما تنساش تدعمنا باللايك علشان نوصل لأكبر عدد من مشاهدينا ومتابعينا في كل مكان. خلال الفيديو دوت هنتكلم عن وصول كهربا للنادي الأهلي وأدائه لصلاة الجمعة داخل النادي الأهلي، ومن ثم استعدادا للإعلان الرسمي للتوقيع للنادي الأهلي. طبعا تم التأجيل بالامس، كان المفروض للاعلان عن الصفقه، ولكن النادي الاهلي قرر انه ياجلها لليوم لاستكمال بعض الاوراق الخاصه بصفقه محمود عبد المنعم كهربا. كان في بعض الاوراق ما كانش وصلت من النادي السويسري، من النادي البرتغالي ديسبورتيفو دا افيس، لحسم الصفقه وقيد اللاعب في القائمه المحليه والقائمه الافريقيه، علشان ما يجيش النادي الاهلي بعد ما يتم اعلان الصفقه يجي النادي البرتغالي يقاضي النادي الاهلي: انت ازاي بتتعاقد مع لاعب المفروض ان هو موقع معاه؟ النهارده بعد صلاه الجمعه، خلاص صلاه الجمعه تمت، كهربا صلى في النادي الاهلي. خلال ساعة أو ساعتين هيتم عمل مؤتمر صحفي كبير طبعا الإعلان عن الصفقة. وطبعا النادي الأهلي مش زي أي نادي، لازم في عندك شركات رعاية تحضر المؤتمر. كل الكلام ده كله بيتم التجهيز ليه حاليا علشان الإعلان الرسمي. الموقع الرسمي للنادي الأهلي الاهلي.com أعلن وصول كهربا لصلاة الجمعة في النادي الأهلي، ومن بعد الصلاة هيتم الإعلان الرسمي. طيب النادي الأهلي كمان بيضع تسعيرة مغربي وليد أزارو وتسعيرة الأنجولي جيرالدو دا كوستا خلال فترة الانتقالات الشتوية. لازم واحد من الاثنين يرحل. أمير توفيق بيحاول شغله الشاغل الفترة الجاية هو التخلص من واحد من الاثنين، إنه يجيب عرض لأي لاعب من الاثنين ولو حتى على سبيل الإعارة. جيرالدو دا كوستا النادي الأهلي بيحاول يقنعه بقبول الإعارة لأي نادي داخل الدوري المصري، سواء كان انبي سواء كان الاتحاد السكندري. اللاعب مصمم على اما البقاء في النادي الاهلي او الرحيل مجانا لاحد الانديه البرازيليه. وليد ازارو النادي الاهلي بيضع تسعيره 3 مليون دولار لرحيل وليد ازارو في الشتاء او في الصيف. لاي عرض يقدم ليه وليد ازارو، اي نادي يرغب في التعاقد معاه، التسعيره 3 مليون دولار. كمان النادي الاهلي قلت لكم بيحاول يبحث عن اي عرض لجيرالدو دا كوستا لقيد الصفقه الجديده والمهاجم الاجنبي الجديد اللي بيقترب من بيلسنج إليكي المهاجم النيجيري لاعب لوزيرن السويسري. لجنة الحكام بتخضع 51 حكم من حكام الاتحاد المصري لكرة القدم لتدريبات تطبيق تقنية الفار. الشرط الأخير للفيفا والإفاب المنظمة الدولية لتطبيق تقنية الفار التابعة للاتحاد الدولي لكرة القدم. القائمة ضمت كل من الحكام الدوليين والمرشحين للقائمة الدولية 20 حكم ساحة و31 حكم مساعد، وهتوصل مدة الدورة 50 يوم، يعني خلال شهرين يكون الحكام اتدربوا على تطبيق تقنية الفار، وبإذن الله يلحقوا تطبيق تقنية الفار مع بدايات الدور الثاني. يبقى كده الاتحاد المصري لكرة القدم ولجنة الحكام استوفوا كافة الشروط اللي وضعها الفيفا والإفاب لتطبيق تقنية الفار. كمان بالنسبة للنادي الأهلي، سيد عبد الحفيظ عقد جلسة مع محمود عبد المنعم كهربا، حط له فيها المحظورات والممنوعات داخل النادي الأهلي علشان ما يحصلش مشاكل فيما بعد مع الجهاز الفني بالنسبة للنادي الأهلي أو مع إدارة النادي الأهلي. أول المحظورات هي تجاهل أي استفزاز متوقع خلال الأيام القادمة، سواء كان من جماهير الأندية المنافسة أو من مسؤولي الأندية المنافسة. مالكش دعوة، ركز في الملعب، ركز في تدريبك، وما تردش لا على السوشيال ميديا ولا على مواقع التواصل الاجتماعي بتاعتك، سواء كان على تويتر او الفيسبوك. مالكش دعوه بحد، ما توجهش اي اساءات للانديه المنافسه، ما تردش على الجماهير باي شيء، ولا ليك دعوه بالسوشيال ميديا اليومين الجايين، وخليك مركز في التدريبات بتاعتك. تاني حاجه كلم فيها كابتن سيد عبد الحفيظ ضروره البعد عن وسائل الاعلام، سواء كان مقروءه او مسموعه او مرئيه. بالنسبه لي كهربا ما تطلعش في اي مداخلات هاتفيه في اي قناه في اي اذاعه مع اي صحفي، ما تنقلش اخبارك لاي صحفي خلال الفتره القادمه، لان كل الانظار بتنظر وتنتظر اخبار محمود عبد المنعم كهربا. فممنوع منعا باتا الظهور في الاعلام، وان كان في اي ظهور هيكون عبر قناه النادي الاهلي، طبعا عبر البرامج بتاعت قناه
النادي الاهلي. كمان التحذير الثالث عدم الاعتراض نهائيا في حال تغييرات رينيه فايلر او سحبه من الملعب او خروجه من الملعب. اي اعتراض من محمود عبد المنعم كهربا على اي وجهة نظر فنية للمدير الفني سواء كان رينيه فايلر او غير رينيه فايلر هيقابل بالعقوبات القاسية على اللاعب محمود عبد المنعم كهربا، لان هذه الامور ان كانت مقبولة في احد الاندية الاخرى لن تكون مقبولة بالمرة داخل النادي الاهلي. اخر تحذير من عبد الحفيظ لمحمود عبد المنعم كهربا وضرورة الالتزام بكل التعليمات الفنية اللي بيقولها له المدير الفني للنادي الاهلي، خصوصا ان رينيه فايلر كان عنده تخوف من ضم محمود عبد المنعم كهربا. دي تحذيرات كابتن سيد عبد الحفيظ لمحمود عبد المنعم كهربا. باذن الله كهربا يثبت انه صفقه جيده جدا للنادي الاهلي. مش عايزين نعمل ضغوط على كهربا ونبقى بقى ننتظر بقى كهربا يجيب لنا في كل ماتش 10 تجوان. لا، كهربا لاعب زيه زي اي لاعب، هيحتاج فتره. شفنا حسين الشحات خد موسم كامل او نص موسم كامل علشان يظهر حسين الشحات ويلمع حسين الشحات ويبقى احد نجوم الفريق. فمش عايزين نبقى عامل ضغط على لاعبنا الجديد وصفقتنا الجديده محمود عبد المنعم كهربا. النهارده في مران النادي الاهلي كان في جلسه ما بين رينيه فايلر وياسر ابراهيم. الراجل شايف ان ياسر ابراهيم صحيح بيأدي في التدريبات وبيبذل جهد كبير جدا في التدريبات. رينيه فايلر عنده الحته العاطفيه الحته النفسيه، بيحاول يعالج اللاعبين نفسيا. اي نعم انا ما بلاعبكش ولعبت احمد فتحي في مباراه الهلال السوداني لان انت عندك نقطه ضعف وهي عدم بدء الهجمه بطريقه صحيحه او بطريقه سليمه تتوافر مع طريقه اللعب بتاعتي. بدا يكلمه ويقول له حاول تشتغل على نقطه ان انت ازاي تبدا الهجمه من تحت كويس زي ايمن اشرف وزي رامي ربيعه واحمد فتحي. كمان في جلسه ما بين سيد عبد الحفيظ ورينيه فايلر للترتيب لما هو قادم من مباريات الاهلي داخل في شهر ديسمبر في معمعة في بطولة أفريقيا أو الدوري المصري الممتاز. هيتم ترتيب أو كافة الترتيبات بالنسبة للنادي الأهلي سواء كان الجوانب الإدارية أو الفنية المتعلقة بالفريق الأول للنادي الأهلي. الجلسة كمان كان في جلسة ما بين اللاعبين ورينيه فايلر قبل انطلاق المران للحديث حول بعض الأمور الفنية والتأكيد على أهمية المباراة القادمة اللي هتكون أمام نادي حرس الحدود. ابدأ من دلوقتي توقع نتيجة مباراة الأهلي وحرس الحدود في الجولة الثامنة بإذن الله، لا تقام يوم الأحد القادم. كمان بالنسبة للنادي الأهلي المواجهة مش هقول القوية، هي مواجهة مهمة جدا في بطولة دوري أبطال أفريقيا أمام FC بلاتينيوم ستارز. النادي الأهلي مطالب بالفوز ذهابا وإيابا على بلاتينيوم ستارز للحفاظ على أمال النادي الأهلي في تصدر مجموعته. إذا أراد النادي الأهلي تصدر المجموعة وتجنب مواجهة الكبار في دور الثمانية عليه إن هو يكسب بلاتينيوم ستارز ذهابا وايابا. ده بالنسبه للنادي الاهلي. كابتن معادل القيعي بيهاجم الاعلام الزملكاوي اللي بيحاول يثير ازمات مع محمود عبد المنعم كهربا بعد اقتراب او خلاص نقول الاعلان عن توقيع محمود عبد المنعم كهربا للنادي الاهلي. قال ان هو بيشوف تصريحات وعقوبات هتتوقع على اللاعب وتهديدات للاعب انه هيتوقف من سنه لسنتين، والكلام ده كله لا صحة له على الإطلاق. والراجل بيقول إن موقف كهربا القانوني سليم 100%، وإن النادي الأهلي لن يقبل على التوقيع مع محمود عبد المنعم كهربا إلا إذا كان متأكد إن موقف اللاعب سليم قانونيا. وده اللي أكده المحامي السويسري مونتيري لإدارة النادي الأهلي. النهاردة في مران النادي الأهلي تم تأهيل محمود متولي في الجيم والجري حول الملعب، وصلاح محسن عاد للتدريبات، علي معلول عاد ايضا للتدريبات. وكان في جلسه ما بين رينيه فايلر والدكتور خالد محمود للاطمئنان على كافه الاصابات داخل النادي الاهلي. وكان في جلسه كمان مع جيرالدو داكوستا. ده بالنسبه للنادي الاهلي. اتحاد الكوره بيرد اخيرا برد رسمي على النادي الاهلي ان من حق النادي الاهلي قيد محمود عبد المنعم كهربا بالبطاقه المؤقته. عمرو الجنايني رئيس الاتحاد المصري لكره القدم رفض الضغوط الممارسه من رئيس نادي الزمالك مرتضى منصور لعدم قيد اللاعب محمود عبد المنعم سليمان كهربا. قال ان النادي الاهلي من حقه بدايه من
يناير قيد اللاعب في قائمته المحليه، ما دام ان النادي الاهلي له مكانين متاحين ليه في الاستبدال، فمن حقه انه يقيد كهربا بالبطاقه المؤقته اللي اصدرها الاتحاد الدولي لكره القدم، وان الاتحاد المصري لا دخل ليه بازمه كهربا مع نادي الزمالك او نادي الاهلي. اللاعب رحل من الزمالك لديسبورتيفو دي افيس ويقدر يلعب مع النادي الاهلي. كمان من ضمن اخبارنا في نادي الزمالك، طبعا الزمالك فاز امبارح على نادي بيراميدز بثنائيه وهدفين جميلين اجمل من بعض. ضربه جزاء لاشرف بن شرقي، كره جميله لان اشرف بن شرقي قطع كويس فيها. كرة مصطفى محمد هدف يدرس لكل مهاجمي مصر. ترتيب الدوري المصري الممتاز بعد فوز الزمالك على بيراميدز وفوز المقاولين العرب على المصري البورسعيدي. المقاولون العرب في الصدارة من 7 مباريات 16 نقطة. النادي الأهلي في المركز الثاني 15 نقطة من 5 مباريات، له مباراتين مؤجلتين. الاتحاد السكندري 14 نقطة. الزمالك 13 نقطة من 6 مباريات. بيراميدز 12 نقطة. سموحة 10. حرس الحدود الإسماعيلي 10. الإنتاج وطنطا 8. المصري انبي مصر المقاصة اف سي مصر 7 نقاط. أسوان في المركز ال 15 5 نقاط. طلائع الجيش والجونة 4 نقاط. وأخيرا وادي دجلة برصيد 3 نقاط. ده ترتيب الدوري المصري الممتاز بعد فوز الزمالك والمقاولون العرب. بعض لاعبي نادي الزمالك يتدخلون ويطلبون جلسة مع رئيس نادي الزمالك شيكابالا، محمود علاء، فرجاني ساسي، طارق حامد. طلبوا جلسة ضرورية مع رئيس نادي الزمالك عن طريق أمير مرتضى منصور للجلوس مع رئيس نادي الزمالك لمطالبته بالعفو والصفح عن حمدي النجاز، وإن اللاعب عايز يرجع لنادي الزمالك ويعود مرة أخرى لنادي الزمالك، وانه يعتذر ويخرج في فيديو علني لكل جماهير وعشاق القلعه البيضاء ويعتذر لكل جماهير نادي الزمالك. هنشوف رئيس نادي الزمالك هيعمل ايه، هل هيقبل باللاعب التونسي يعود مره اخرى بعد مطالباته بفسخ تعاقده مع نادي الزمالك. الزمالك على العموم قدم شكوى رسميه للاتحاد المصري اللي بدوره رفع الشكوى للاتحاد الدولي لكره القدم، اللي لو نادي الزمالك استمر في شكواه ونادي الزمالك ورقه سليم وكل حاجة سليمة، حمدي النجاز هيتم إيقافه 6 شهور. الزمالك بدأ تقديم عرض مالي لنادي المصري البورسعيدي للحصول على خدمات لاعب منتخب مصر الأولمبي ونادي المصري البورسعيدي كريم العراقي. الزمالك عرض محمد عبد السلام و20 مليون جنيه للتعاقد مع كريم العراقي. ده العرض الثاني. الزمالك كان قدم في البدايه 12 مليون، دلوقتي بقى 20 مليون. ومحمد عبد السلام المصري البورسعيدي يطلب كل من محمد عنتر، محمد عبد السلام، بالاضافه الى 30 مليون جنيه للتعاقد مع كريم العراقي، او ان اللاعب بقى ينتظره لما بعد اولمبياد طوكيو 2020 لانه يجي له عرض من احد الانديه الخارجيه او الاوروبيه بقيمه ماليه اكبر ويبيعوه لاحد الانديه. ده بالنسبه لنادي الزمالك. كمان امبارح محمود علاء اصيب في مباراه الزمالك وبيراميدز بقطع في الحاجب. بعد المباراه تم عمل غرزتين لمحمود علاء في الحاجب، باذن الله يرجع بالف سلامه. طبعا الاصابه ما اثرتش عليه في مباراه الامس. ما نتمناش اي اصابات او اي مشاكل بالنسبه لي لاعبينا اي نادي، لعيب اي نادي ما نتمناش الاصابه ليه. امير مرتضى منصور المشرف العام على كرة القدم في نادي الزمالك بعد فوز الزمالك بالأمس على نادي بيراميدز طلع واتكلم وقال إن فوز الزمالك على بيراميدز هي رسالة شديدة اللهجة للناس اللي وصفوا الزمالك ان الزمالك في حالة عدم استقرار، وان الزمالك بيتم هدمه عن طريق مرتضى واولاد مرتضى. قال نتقابل اخر الموسم ده بعد الفوز على بيراميدز. قال قدمنا مباراة جيدة امام نادي بيراميدز، كنا الافضل على مدار الشوطين وكنا الافضل خلال المباراة، وحصدنا 3 نقاط مهمة من فريق كبير زي بيراميدز. الفوز يمنح اللعيبة والجهاز الفني ثقة كبيرة على المباريات القادمة. قال كمان واجهنا انتقادات كبيرة وعنيفة في بداية الموسم، الفريق كان متذبذب، خسرنا من مازيمبي، وفي نفس الوقت كان في فريق تاني خسر في بطولة دوري أبطال أفريقيا، طبعا قصده على النادي الأهلي، ومحدش طلع انتقد الأهلي زي ما انتقد نادي مازيمبي. أنا هرد عليك في نقطة واحدة، الأهلي لما خسر من نجم خسر بسبب حكام، الأهلي لما خسر بالنجم خسر بشرف، الأهلي لما خسر بالنجم خسر بيلعب ب 10 لاعبين طوال المباراة حوالي 75 دقيقة و78 دقيقة بيلعب ب 10 لاعبين، وكان هو المتسيد للمباراة. الاهلي ما كانش بيضيع وقت، ما عندوش حارس مرمى كل شويه ينام ويقول انا رجلي وجعاني وجالي شد عضل ومش عارف ايه،
وفي شوط ما لبسش 3 تجوان يا كابتن امير يا مرتضى يا منصور. ده ردنا على امير مرتضى منصور. كمان من ضمن اخبار نادي الزمالك، باتريس كارتيرون النهارده كان في مباراه وديه بين اللاعبين اللي ما شاركوش في مباراه بيراميدز امام فريق الشباب في نادي الزمالك، عشان يجهز اللاعبين ويطمن على فريق الشباب لو في اي لاعبين ممكن يتم تصعيدهم للفريق الاول. اتحاد الكوره النهارده بيناقش بعض البنود علشان يتم اضافتها للائحه النظام الاساسي اللي هتعرض على الجمعيه العموميه. اتحاد الكوره من ضمن البنود قال لك عايزين السن ما يزيدش عن 70 سنه ما شاء الله. كمان من ضمن البنود ما يشتغلش في الاعلام اللي عايز يترشح لانتخابات الاتحاد المصري لكره القدم، سواء في العضويه او في الرئاسه او في النيابه، نيابه المجلس يعني. ما يكونش فيه يشترك في الاعلام او يشتغل في الاعلام. كمان بيقول لك لازم تبقى قوائم كامله. ازاي قوائم كامله؟ انت لو جه اي واحد، معلش مع احترامي الكامل، لو انا لسه واحد النهارده مخلص كليه حقوق ورحت رفعت قضيه بعدم دستوريه البند ده، هكسب القضيه وهتتعاد الانتخابات تاني، ونخش بقى في حسبه وبرمه يقول لك ايه اصل تدخل حكومي. مفيش حاجه اسمها ان انا امنع الناس ان هي تخش مستقلين. افرض انا ماليش علاقات يا سيدي، انا ماليش علاقات في الوسط الرياضي وعايز اقدم نفسي واترشح للاتحاد المصري لكره القدم، طبعا مش مصطفى، اي حد يعني، اي حد رئيس نادي بتاع ما عندوش علاقات، مش لاقي قايمه يخش فيها، ملوش حق ان هو، انت كده دستوريا غلط. مفيش حاجه اسمها ان انا امنع المستقلين ان هم يخشوا في انتخابات، واللي عايز يخش انتخابات تبقى قوائم كامله فقط. ده وجهه نظري، واتمنى من الاتحاد المصري بلاش نقع في الاخطاء، او تشوفوا شؤون قانونيه تتاكد من الموضوع دوت، هل الموضوع دوت او البند ده بند دستوري وينفع يتطبق، ولا هيجي لنا واحد لسه مخلص كليه حقوق ويروح يرفع قضيه ويكسبها. مش تقليل من كليه الحقوق، كلهم على راسنا من فوق، بس انا بقول لك يعني مش مستاهله محامي كبير ولا بتاع، ده هو محامي صغير لسه مبتدئ هيكسب القضيه، لان ده بند غير دستوري. انك تمنع اي حد او تحرم اي حد من الترشح، ده بند غير دستوري. هنشوف ايه اللي هيحصل خلال الايام القادمه. علي غزال لاعب منتخب مصر الاول بيتكلم ان هو موجود في القاهره وبينتظر التوقيع لاحد الانديه المصريه او الانديه العربيه خلال الفتره القادمه. خلصت اخبارنا وخلصت حكايتنا. الفايز معانا في مباراه الزمالك وبيراميدز اللي انتهت بفوز الزمالك بهدفين نظيفين محمود سمير. توقع نتيجه مباراه فوز الزمالك ب 2-0. طبعا الاغلبيه كان ما شاء الله جماهير الاهلي كلها راح ناحيه فوز بيراميدز بنتيجه كبيره، اللي قال 3 واللي قال 4، عدد قليل جدا اللي قال فوز الزمالك 2-0. محمود سمير هنتواصل معاه بعد الفيديو علشان يقول لنا على العنوان بتاعه عشان نبعت له التيشيرت، سواء كان بقى تيشيرت اهلي او زملكاوي شكله زملكاوي تمام، وهنبعت له التيشيرت باذن الله اللي هو يعوزه. خلصت اخبارنا وخلصت حكايتنا. شكرا ليكم، سلام عليكم.